أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفغير دين الله أفغير دين الله يبغون يبغون أفغير دين الله يبغون وله أسلم وله أسلم من في السماوات من في السماوات والأرض وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا طوعا وكرها وإليه طوعا وكرها وإليه يرجعون يرجعون طوعا وكرها وإليه يرجعون قل آمنا بالله وما أنزل علينا قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل
أنزل على إبراهيم على إبراهيم وإسماعيل وإسماعيل وإسحاق وإسحاق ويعقوب ويعقوب وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط والأسباط وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى والنبيون والنبيون من ربهم من ربهم والنبيون من ربهم لا نفرق لا نفرق بين أحد منهم بين أحد منهم ونحن له
مسلمون مسلمون ونحن له مسلمون صدق الله العظيم.